لماذا تفكرين هكذا؟ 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 لأن ما أعتقده أنا يختلف عما تعتقده أنت. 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 وهل ما أعتقده مكتوب على جبيني؟ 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 لا. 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 يمكن التنبؤ بذلك. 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 أليس من الأفضل أن تسأليني عن الكتب التي نشرتها مطبعتنا بدل هذه التنبؤات؟ أليس من الأفضل أن تسأليني عن الكتب التي نشرتها مطبعتنا بدل هذه التنبؤات؟ أليس من الأفضل أن تسأليني عن الكتب التي نشرتها مطبعتنا بدل هذه التنبؤات؟ أليس من الأفضل أن تسأليني عن الكتب التي نشرتها مطبعتنا بدل هذه التنبؤات؟ أليس من الأفضل أن تسأليني عن الكتب التي نشرتها مطبعتنا بدل هذه التنبؤات؟ يمكن ذلك. يمكن ذلك. يمكن ذلك. يمكن ذلك. يمكن ذلك. التنبؤ صحيح. التنبؤ صحيح. التنبؤ صحيح. التنبؤ صحيح. التنبؤ صحيح. أجل. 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 من أجل أن تعلمي يا آنسة يجب أن أخبرك. من أجل أن تعلمي يا آنسة يجب أن أخبرك. من أجل أن تعلمي يا آنسة يجب أن أخبرك. من أجل أن تعلمي يا آنسة يجب أن أخبرك. من أجل أن تعلمي يا آنسة يجب أن أخبرك أن مطبعتنا نشرت كتابين حتى الآن. أن مطبعتنا نشرت كتابين حتى الآن. إن مطبعتنا نشرت كتابين حتى الآن. إن مطبعتنا نشرت كتابين حتى الآن. أن مطبعتنا نشرت كتابين حتى الآن. وهناك كتاب قيد نشر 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 الآن.